عليكم. كل الناس بقى اللي سألتني على السلكة اهي، او ده بديل سلك المواعين يا جماعة. بستخدميه في التيفال، بستخدميه في الالومنيوم والستانلس. تحفة، جميل وحلو وعملي وبينضف حتى ايدك مش هتبوش. تمام. بصوا اهو، دي اللي بتنضف الالومنتات. تمام. معانا برضو ايه، بصوا بقى يا جماعه، معانا المنظم ده تحفه. بتحطيه في الدرج، بتحطيه على الرف، حلو قوي. بتنظمي عليه اكتر حاجه الحاجات اللي بتبقى مكركبه، الطاسات والصواني. فده جميل جدا، واحلى حاجه ان انت بتتحكمي في المساحه. فمش زي الحاجات التانية اللي هي ثابته، لا ده انت بتتحكمي، يعني عايزه تحطي حاجه واسعه بتحطي، عايزه تحطي حاجه صغيره بتحطي. تمام. فالمنظم ده خطير وحلو جدا وعملي، بينظم حلو قوي. معانا بقى الليف الترندي، او دي معطر، انا اسفه، دي بتحطيها بتطلع عطر حلو قوي، وكمان بتبقى ليفه بتنفش في الميه يا جماعه، بتبقى جميله تغسلي بيها، تستحمليها. ممكن تستخدميها سبونجه للاطفال. تخيلوا دي بتبقى سبونجه حلوه قويه وبتنفش. عليكم. كل الناس بقى اللي سألتني على السلكة اهي، او ده بديل سلك المواعين يا جماعة. بستخدميه في التيفال، بستخدميه في الالومنيوم والستانلس. تحفة، جميل وحلو وعملي وبينضف حتى ايدك مش هتبوش. تمام. بصوا اهو، دي اللي بتنضف الالومنتات. تمام. معانا برضو ايه، بصوا بقى يا جماعه، معانا المنظم ده تحفه. بتحطيه في الدرج، بتحطيه على الرف، حلو قوي. بتنظمي عليه اكتر حاجه الحاجات اللي بتبقى مكركبه، الطاسات والصواني. فده جميل جدا، واحلى حاجه ان انت بتتحكمي في المساحه. فمش زي الحاجات التانية اللي هي ثابته، لا ده انت بتتحكمي، يعني عايزه تحطي حاجه واسعه بتحطي، عايزه تحطي حاجه صغيره بتحطي. تمام. فالمنظم ده خطير وحلو جدا وعملي، بينظم حلو قوي. معانا بقى الليف الترندي، او دي معطر، انا اسفه، دي بتحطيها بتطلع عطر حلو قوي، وكمان بتبقى ليفه بتنفش في الميه يا جماعه، بتبقى جميله تغسلي بيها، تستحمليها.